الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين ولدوا الذين زعمتم من دون الله لا يملكون مثقال ذرة في السماوات ولا في الأرض وما لهم به من شرك وما لهم من دليل ولا تنفع الشفاعة عنده إلا لمن أذن له وإذا قضي أمرهم قالوا ماذا قال ربكم قالوا الله العلي الكبير قل من يرزقكم من السماوات والأرض الله إنا يمنعنا ونفعه بذلك المبين قل لا تسألون عما أجلنا ولا تسألون عما تعملون قل يجمع بيننا ربنا ثم يفتح بيننا بحقه وهو الفتاح الذي ولا تؤذي الذين والله حكيم حكيم وما أرسلناك إلا قدر الناس بشيرا ونذيرا ولكن من جعلنا بالآيات ويقولون متى هذا الوعد إن كنتم صادقين قل لكم ميعاد يوم لا تستأخرون عنه ولا تستقدمون الله أكبر سمع الله لمن حمده الله أكبر الله أكبر الله أكبر الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين وقال الذين كفروا لكم نجعل القرآن ولا تشهدوا بالشيء والقرآن بالله ومنقوم عند الكتاب وما إلى بعد القول يقول الذين صدقوا للذين كفروا لولا أنتم مؤمنين وقال الذين كفروا قال الذين كفروا للذين صدقوا ونحن سلسلكم عن الهدى بعد إسلامكم وقال الذين صدقوا للذين كفروا بل مكروا الليل والنهار تأمروننا أن نكفر بالله ونجعل له أندادا وأنتم بدلا ما لولا أولادنا الأغلال في أمر الذين كفروا هل يجزون إلا ما كانوا يعملون وما أنزلنا بقرية من نبي إلا قال مترفوها إنا بما أرسلتم فيها بالغيب وقالوا لن ننصر الله أولادكم وما نحن بمعذبين قل إن ربي يبسط الرزق لمن يشاء ويقدر قل إن ربي يبسط لمن يشاء ويقدر ولكن أكثر الناس لا يعلمون الله أكبر سمع الله لمن حمده الله أكبر الله أكبر الله أكبر السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله.